بسم الله الرحمن الرحيم. شلونكم اخوان؟ افلح من صلى على محمد وآل محمد. اليوم حبينا نعرض لكم منتوجاتنا من العلاجات، يعني شبه تكاملت من فضل الله. زين، هواي ناس تراسلني وهواي ناس اخذوا، والحمد لله والشكر. يعني بالنسبة للعلاج مالتنا اشتهر وتوثق عند الكل، كلها اخذت من هذا العلاج والحمد لله والشكر. ماكو واحد ما استفاد من عنده، ولا اكو واحد يعني صار اكو فد غلط. موجود الفيديو، واللي عنده غلط صار خليه يذكر لي بالتعليقات. زين، متواصل ويا الكل، زين متواصل ويا الكل، الحمد لله والشكر، على مود انجح هذا العلاج، لان هذا بيه فائدة للكل وسعره كلش رخيص. زين، حتى نستفاد من عنده وما نعطي هلاكات هواية، لان والله يعني ما اريد يعني ابالغ بالكلام. تجيني حالات انا بداخلي اتقطع من وراء يعني الموضوع مالتهم، يعني يذب له 200 300 اصفار له 40، يعني هاي كارثة كارثة. زين، فمن اجي القاه يعني وشاله وانقذ الهيا، الحمد لله والشكر، انقذ الهيا ويشكر من عندي. بس ليش مو من البداية؟ احنا نقول ليش مو من البداية؟ انت تريد تذب فرخة. زين، العلاج مالتي مو استوني انا منزله، يعني صار فترة طويلة منزله وكلها اخذت. ليش ما يعني انصح الكل ان تتابع منتوجاتي، تتابعني الي، لان اني مو بس ابيع لك، انا راح اظل وياك اتابع. زين، اظل وياك اتابع واول باول، وكل حمامك اصحي لك اياه واسوي لك اياه يعني بصمة قلت لي يقول، واقول لك في مال لا. بعد انت تعرف الاجراءات مال العلاج، ومنزل فيديوهات هواية على طريقه الاستعمال وعلى طريقه الشغل مالتين. زين، ومن فضل الله الف الحمد لله والشكر بان علاجي نجح وما يوجي، الحمد لله والشكر، محفوظ عند الكل، مصداقية انا صارت كلها عرفت بشير المسلماني، ولو هي تعرف البشير المسلماني شنو. زين، انا سويت هذا العلاج اريد افيد الناس، ولا فد شيء بسيط كلش، يعني الارباح كلش بسيطة. زين، بس يعني وحتى هم مو شغلتي هاي، بس حبيتها، الناس تتواصل وياك وناس تشكر منك ورحم الله والديك، فهذا الموضوع عندي يسوى هواي امور. اخواني، نبدي بالموضوع مال العلاجات اللي موجودة حاليا عندي. يعني 90% من الامراض اذن قدامكم، ذن العلاجات قدامكم، 90% من الامراض ذني قدامكم. اول الامراض عندي علبة مال الديدان، هاي تعالج 3 امراض، ديدان وسالمونيلا وكوكسيديا، 3 امراض تعالج هاي العلبة. هاي انا اسميها باب الامراض. هاي طبعا ذني العلب الاعشاب كلهن جبارات بالفائدة وبالشغل مالتهن، بس يعني اريد اقول هاي الاولى، بس ما اقدر، لان ذني هم قويات، هذني هم بيهم فائدة، هذني هم بصمة، بس انا اقول هاي الاولى بالاستعمال. اول ما تبلش تريد حمامك تنظفه، حمامك يعني اذا ما مصيوب، اذا مثلا عندك حالة تنفسية لا نشتغل قبل تنفسية، عندك حالة اسهال قبل نشتغل اسهال، عندك حالة فطريات قبل نشتغل فطريات، هاي واحد. بس حمام ما بي شيء، نريد ننظفه، نريد نجهزه، نريد شو اسمه، اول ما نبدي بهاي العلبة الديدان والسالمونيلا والكوكسيديا، هاي العلبة اول وحدة نبدي بيها. الطير يتنظف من منقاره لديله كله. ورا ما نكمل مال الديدان نجي على هذا الفيتامين اللي يعني صار صدمة. هذا يعني أكثر مبيعاتي، يعني ضعف هاي المبيعات هذا الفيتامين أنا أبيع من عنده. يعني مرات يقول لي ما أريد، أنا أريد بس فيتامين. هذا قاعد يشتغل على كل الأمراض. أقول له عمي هذا فيتامين يعني مو معالج، يقول لي لا، يقول لي قاعد طيوري غير شكل. فأنا ما علي بالكلام، انا اعرف اللي موجود هنا. هذا الفيتامين ورا كل علاج، كل علاج نطي ورا هذا الفيتامين 5 ايام. هذا الفيتامين مو بس ينجح هذا العلاج، لا، يسهل مهمة النجاح مالته، يخلي الطير يعني نشيط، يرفع من مناعته، يقوي. هذا الفيتامين المواد اللي موجودة هنا. هاي ثاني علبة. ثالث علبة هاي التنفسية، أي أنواع التنفسية، هذا كله يمحيها، يقشعها من المنقار إلى حتى البطن. من أرد أقول بس القصبات، لا، حتى البطن هماتين يسلكها كله، يخلي لك اياها مفتوح للمطيار، للحالات التنفسية اللي عندك. يعني هي شغلة المطيار وشغلة الوباءات اللي تجي كلها عن طريق الأنف، يشتم الطير ينضرب. فهاي جبارة، يعني هاي التنفسية أيضا من نستخدمها نطي وراها فيتامين ورا كل علاج. نجي للمنقذ لكل الجناية مال الإسهال. هذا ما أعرف شو أقول عنه، نقذ لي يعني هاي علاجاتي كليتها بفضل هذا العلاج من فضل الله، لأن نقذ لي هلاكات يعني جبارة. يعني يا واحد يراسلني أول إسهال ومرض وكذا وفطريات وأشكال والوان، أعطيه من هذا 3 أيام إذا مو يومين، يوقف كل شيء، يعني يوقف لي مرض بكامل عن طريق هذا العلبة. هذني كلهن نجحن، ولو هن كلهن ناجحات، بس هذا يعني خلى فد شيء يعني قوي بالسمعة هاي العلاجات. هذا مال الإسهال الكل مجربته وتعرفه، هذا كله خلي يقولوا لكم هذا مال الإسهال شنو، يعني يخفي لي الإسهال نهائيا، أقوى إسهال يوقفه هذا من فضل الله، اللي هو يعني اعتمادي الكلي على هذا. أي مرض يجيني لازم بيه إسهال، فهذا أوقفه بيه، وبعدين أشتغله بذن العلاجات. فهذا روح هاي العلاجات زين، ويعني أزيد يعني كسمعة للعلاجات وإلي من خلال هاي العلبة من فضل الله. نجي للفطريات، هاي اللي ذاك اليوم سويتها مال الفطريات. كنت حاير موضوع الفطريات والكنكر وهذا، من فضل الله قدرنا أن نوفر هاي العلبة للفطريات عامة زين. بس الحالات المتأزمة، يعني الحالات المتأزمة اللي يعني زردومة فد نوب منتهي، يعني متروس كله مجبن، لا نستخدم لأن ننجبر. أعطيهم أنا أكو عندي علبة مال كنكر، أعطيهم صورتها، أقول لهم هاي يعني هذا منتهي، يعني هذا يراد له وقت طويل على هذا يلا يسلك، هذيك لا رأسا تشتغل. فإحنا نحكي لنا ولا علينا. أما فد شي بسيط، ريحة ما ريحة، كنكر استوبادي، لا هذا يقضي عليه ويمسك. بس الشيء المتأزم هو حتى المتأزم هماتين العلاج اللي ناخذه الكيميائي هم صعب، يعني هو إذا طير منتهي، يعني زردومه كله متروس مجبن وحلقه، مو بسهولة يروح هذا زين. بس اكو علاج انا مجربه كيميائي يعني مأمن من عنده، اعطيهم الصورة مالته، هاي اذا للحالات المتأزمة فد نوب. اما حالات طبيعية لا، كل هذا الحمد لله والشكر. نجي هذني العلبتين، هذني طلعتهن جدد. اول علبة يعني هاي كلش ضرورية هسه بهاي الاوقات، خافض حرارة، خافض حرارة ومغذي ومسكن آلام. هاي يعني كل الكورس كان 5 زودته 6، يعني بعد يعني ياها اللي يجي يقول له اريد خافض حرارة، فصار الكورس مالتي 6 علب مو 5 علب. هسه بهاي الاجواء الحارة هاي كلش ضرورية، تسكن الآلام، تريح الطير، تمتص الحرارة، خافض الحرارة هاي. بس وياها لازم شنو؟ شريط اسبرين هذا الوردي، كل 3 حبايات ب4 لترات تخبط وياها. هاي انا الطريقة، انا بعدين اشرح لك على مود لا يطول الفيديو لو الفيديو طال. نجي للعلبة الأخيرة وهي المنشط الجنسي للأناث وللذكور. هذا خاص للذكور للخصوبة. وللأناث للبيض. هذا يعني للهيجان، للزويج، هذا فقط تقوية المناعة، تقوية الخصوبة، تقوية البيض. هذا زين. فأنصح كل الأخوان وكلها هي جربت، أزيدها جربت، أن من تصير عندك حالة تراسل بشير المسلماني حتى يخلصك من هاي الأمور كليتها وبأرخص الأزمان. كلهن ذني على 5 ما عدا هذا التنفسية ب7، لأن هذا مواده كلش غالية. كلهن ذني على 5000 دينار، وتعيشون وتسلمون. مع السلامة.